بسم الله الرحمن الرحيم. مسجلة: هذه عادة الدنيا وسنتها، لمجموعة من الشعراء من أهل سوس. الشاعر: محمد إيهوم التناني. هذا زمان قبيح الوصف مقلوب، فيه المنافق والدجال موهوب. يعظم النذل والأوغاد ترفعه، والحر فيه عديم الحظ منكوب. يصفقون لكذاب ومختلس، وناشر الخير منبوذ ومسبوب. كم ثاضر سادر المفضول مقعده، وحقه رغم بذل الجهد مسلوب. لكنه رغم كيد الكائدين غدا عند الإله كبير الشأن محبوب. الشاعر محمد زنداك التشيري. متى رأيت كريما نال بغيته، أو استجاب له في الدهر مرغوب؟ حتى غدا بين جل الناس متهما بأنه عن سبيل الخير محجوب. وأنه وجه شؤم لا يفارقه، فقوله وهو عين الصدق مكذوب. ما جرمه غير أن طرف فطنته، وفضله في مجال السبق يعبوب. وأنه اختار طوعا غير مهيعهم، فناله الحقد منهم فهو مغلوب. الشاعر إبراهيم بولكسوت الأوريكي. وهذه عادة الدنيا وسنتها، يقصى الكريم وخدن اللؤم مطلوب. نوح النبي رماه الناس مسخرة بالحمق، وهو لصنع الفلك مندوب. كما رموا بخليل الله في لهب، والقوم في فرح واللفح مرهوب. وبيع يوسف في سوق وزج به، في البئر يبكي له المحزون يعقوب. وعاش موسى طريدا لا يرق له، وهوجر المبتلى في الجسم أيوب. وكان عيسى وحيدا إذ أحيط به، توهموا أنه في اللوح مصلوب. وسم أحمد في شاة أتته بها، أشرار خيبر هذا عنه مكتوب. فكيف ينجو كريم من أذيتهم في العيش، وهو إلى مولاه محبوب. الشاعر جامع بوعدي الوجاني. لا غرو إن كان هذا حال أزمننا، طغت مناكرها والعرف مغلوب. غاب الحياء وصار الفسق مفخرة، وللمصالح والأطماع تغليب. وذو الفضائل منبوذ ممتهن، وأرذل الناس عالي الشأن يعسوب. والمال يرفع ذا فسق وليس له دين، وبالمال عند الكل محبوب. فمن يقيم لأهل الفضل وزنهم، إن كان هم النهى أن يملأ الجيب. الشاعر محمد الخطاب الحاحي. ماذا أقول وبعض القول تكذيب، وقائل الحق مدفوع ومحروب. صدقتم وأجدتم في نشيدكم، هي الحقيقة لا زور ولا حوب. دنيا الثعالب من مكر ومن خدع، من ليس ذئبا تولى أمره الذيب. الباطل اليوم مبد شر سوءته، لكنه رغم فرط المكر مغلوب. الحق يعلو ولا يعلى عليه، وإن صال النفاق وزكته الأكاذيب. الشاعر إبراهيم نجاح الباقيري. هذا الزمان الذي كنا نحاذره، فالظلم فاش وفعل الشر مرغوب. هم الأسافل في الدنيا لهم شرف جم، ورأيهم في الناس مطلوب. أما الأفاضل فالأنذال تخذلهم، وحقهم في دنا الأوغاد مسلوب. آراؤهم حظها رفض، وإن صدقوا في القول قابل قول القوم تكذيب. أهل الأمانات لم تقبل أمانتهم، بل نالهم من دعاة الشر تثريب. أهل الخيانة قد نالوا مآربهم، وكلهم في دنا الفجار محبوب. الله أكبر من للناس يصلحهم،
ويجمع الشمل والإصلاح مندوب، ومصلح العصر لم يربأ بهم أحد، بل نابهم في الورى كيد وتغريب. عم الفساد فصار المفسدون لهم جاه عظيم وتقديم وتقريب. لم أدع للياس بل في العصر طائفة منصورة لم تنل منها الأكاذيب. الشاعر أحمد بوسالم السملاري. ماذا أقول وهل يجدي القريض إذا عم الفساد وذو الإصلاح مصلوب؟ ماذا أقول وهذا الدهر حيرني، ماء الحياء وحق الله مسكوب. فاض الفسوق وذي الأرجاء مورقة، بكل عهر وحق النصح مغصوب. لكل نذل حقوق يستعين بها، إلا التقي فمطرود ومغلوب. حار اليراع وما يقوى على كلم، وإن تشجع فالتكسير منصوب. الشاعر عبد الله حميد الصوابي. يا دهر ما بك تقضي أعينا صبرا، مقرحات كفى يا دهر ملحوب. كأن منك الأذى خير مكرمة، أعيش حبك مهموم ومكروب. أكلما مد للآمال منه يدا، تجهمت وهو أعيته الأساليب. ليت الشكاوى تدير الجد من زمن، وليت مغضوبه من بعد محبوب. بحت حناجر من يشكون ليتهم، كف البكاء إنما التثريب تعذيب. الشاعر محمد مستقيم الباقيري. دب إلى القوم داء الناس قبلهم، فعز للداء إبراء وتطبيب. لم تجد فيهم دروس الواعظين، ولا إنذار داع وترغيب وترهيب. غدوا أسار الهوى والمال همهم، وقلب من همه في المال مقلوب. لما التحاسد والبغضاء بينهم، وحب بعضهم للبعض مطلوب. أبوهم واحد والطين أصلهم، ورزقهم في سطور اللوح مكتوب. الشاعر أحمد الراجي الباقيلي. يا من يندد بالأحوال منتقدا، ما قد بدا إن هذا الأمر مكتوب. إن جار جارك فاصفح عن مساوئه، إن الجوار إذا أعربت منصوب. خذ ما صفى لك من دنياك مجتهدا، وابحث عن الصلد لا ينفع الطوب. ضوء السفاهة أضحى شمس من جهلوا، بيع التفاهة في الأسواق مرغوب. الشاعر محمد زنداك أتشيري. سبحان من شأنه عدل ومرحمة، رب العباد وكل الخلق مربوب. والظلم شنشنة في الناس نعرفها، إليهم منذ فجر البدء منسوب. فاغفر لهم ما جنوا يا من خلقتهم، فإن بأسك إن لم تعف مرهوب. لكن لنا حسن ظن فيك معتقدا، بأن عفوك للندمان موهوب.